السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وافضلها يا رب. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو معايا في القناه ديالي. معكم الشيف ملكه من قناه ملكه مهم. مرحبا بكم معي فيديو جديد ووصفه جديده. الوصفه اللي غنشارك معكم اليوم هي وصفه ديال سلطه ديال الباستا اللي كتجي صراحه رائعه ولذيذه. المنظر ديالها صراحه رائع وكيشهي، اما المذاق فصراحه رائع جدا. يمكننا نحضروها في هاد الايام ديال الصيف اللي كيكون الحال سخون، كنستعملوا فيه لي سلطات بزاف. يمكننا نحضروها كذلك للضيوف ديالنا. كتحضر بسهوله وفي وقت وجيز. قبل ما نبدا معكم الطريقه والمقادير، الا كنتوا اول مره كتشاهدوا فيديو في القناه معايا، ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي فيديو جديد حطيته في القناه. وكذلك ما تنساوش تشاركوا الوصفه مع الاصدقاء ديالكم فضلا وليس امرا. اول حاجه غنحتاجوها هي الباستا او المكرونه. انا استعملت هاد الباستا ديال الفوزيلي او لا الرسولات. يمكن لكم تستعملوا اي باستا عندكم. كنديوها تسلق، نديروها تسلق هي الاولى، وكناخذوا خيار وكنقطعوه رقيق بهذا بالسكين الاقتصادي. للتزيين كناخذ خياره وكنحضر منها بعض الشرائط ديال الخيار. ملي كتبدا تعرض ليا الشريط كنقلب للجهه الاخرى. كنكتفي فقط في بعض الشرائط اللي غنستعمل في التزيين، والباقي غنخليه غنستعملو كما غيبان لكم من بعد. كذلك نفس الشيء كناخذ جزره كنقيها وكنقطع حتى هي كذلك شرائط رقيقه. بعد ذلك كناخذ حكاكه وكنحك فيها هذاك الخيار اللي بقى ليا. كنحكو في الجهه اللي هي كتكون رقيقه. كندوزو في الصفايه باش نحيد ليه بعض من السائل ديالو. ما محتاجش نصفيه كامل، فقط نقص منه. هنا عندي بعض الحبات ديال البرغل اللي طيبه، حتى هما غنحكم في الحكاكه في نفس الحكاكه اللي حكيت فيها الخيار. وغنضيف عليها الخيار اللي صفيتو. وكناخذ بعض اوراق ديال النعناع اللي غسلتهم كنقطعهم كذلك رقاق، وكنضيفوا على البربه والخيار. كنحتاجو كذلك واحد القشره ديال الحامضه وحده. كنحكوها في الحكاكه تكون شويه رقيقه، وكنعصر نص حامضه على الخليط. وهنا عندي كما كيبان لكم الياغورت الطبيعي، فتقريبا استعملت قياس واحد الحك صغير يعني 125 غرام. ضفت شويه الزيت شويه الملحه وكنخلط مزيان الخليط. من بعد كناخذ واحد الزلافه كندير فيها الجبن الطبيعي تقريبا قياس 100 غرام، وكنضيف ليه شويه من الخليط ديال الباربه والخيار وكنخلطو مزيان. درت هاد الطريقه باش ما يبقاش ليا طرفه مفرتين في وسط الصلصه، فكنحاول معكم بوحدهم عاد باش كنضيفهم. انا من بعد ما طابت ليا الباستا ضفتها للصلصه وكنخلطهم مزيان. هنا عندي بعض اوراق الخس اللي غسلتهم ونشفتهم. كنقطعهم ما يتقطعوش رقاق بزاف، فقط لتزيين. كنقطعهم طرفه شويه يبقاو كبار. وعندي هنا واحد التفاحه كما كيبان لكم بينك ليدي، كنقطعها شرائح رقيقه وكنعصر عليها شويه الحامض باش ما تكحلش ليا. كذلك الحامض كينسمها وكيعطيها واحد المذاق زوين. يمكن لكم تعوضوه بالخل ما كانش متواجد الحامض. هنا خديت الطبق ديال التقديم، درت الباستا الوسط. كنحاول نقادها وكنزين بالخس من الجوانب. هنا الخس ضفت ليه شويه الخل شويه الزيت وشويه الملحه. كنوضعو في الجنب في الجنب ديال الباستا هو الاول، او يمكن لكم توضعوه هو الاول وعاود ديروا الباستا فوق منه. من بعد كنضيف الشرائح ديال التفاح. انا عندي الطبق شويه غارق، يمكن لكم تستعملوا بلا، يمكن لكم تستعملوا اي طبق نتوما كتفضلوا.
هنا انا كناخد الشريط ديال الخيزو، كنحاول نلفو بالطريقه اللي كتبان لكم، وكنجبدو من الوسط باش كيعطي هذاك الشكل. كنحاول نثبتهم بطريقه باش ما يتحلوش، لان انا الجزر ما درتو لا في الملحه لا في حتى شي حاجه باش يرطب، فخليته هكاك فريش فكيبقى مقرمش، كيجي صراحه احسن. كنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل العدد ديال الجزر اللي بغيت، وكندوز باش كندير نفس الطريقه مع الخيار. كناخد شريط كنقسمو على جوج وكنلفو. فيمكن لكم تلفوه عادي داير وتجروه من الوسط، او اللي يمكن لكم من الاول تسمو غاديين به ميل. انا خليت الشريط مطول باش يبان لكم الطريقه باش كنلفو، وكذلك استعملت الطرق بجوج. هنا كذلك زينت بعض الحبات ديال الكركاع اللي محمرين في الفران، وفي الاخير ضفت بعض الاطراف ديال الباربه اللي كيبان لكم، خليتهم كبار شويه. بصراحه كيعطيو كذلك منظر رائع، وكيدير واحد الرابيل ديال التواجد ديال الباربه مع الباستا. كما كيبان لكم طريقه سهله وبسيطه وكتوجد بسرعه، ما كتحتاج مده طويله باش تكون واجده. وكما قلت لكم الطبق ديال السلطه يمكن نقدموه للضياف ديالنا، كما يمكن نوجدوه لروسنا ولوليداتنا، علاش لا في الطبق في هاد الحراره ديال الصيف. كذلك الباستا ممكن ناخذوها كالوليدات في البحر او لا في الخرجات. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم، ولا عجبتكم ما تبخلوش عليا بلايكات وتعاليق الجميله ديالكم، وكذلك ما تنسوش تشاركوا مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده وتساهموا في ان القناه تعرف، فضلا وليس امرا. كانت معكم الشيف مليكه من قناه مليكه مام. الى اللقاء في فيديو جديد ووصفه جديده. دمتم في امان الله.